لومي خلتا معلتي أب ليفنا هاليت اللي قتلت حفتنا أتوم قتلتي أو زينيون حدا ودون ألونيو ودن قالن كلهم تماشات راميهم أو ليفنا هاليت يوم قتلوا مالتي بتعمي ولا حزنك بتي ولا بتي أو مشام منهم كبها لي خالي من قصة سماية وارسة أقطعمي أب ليفيا نير أريخن أدخن أخن إنديام أو خيناسي بزحي قال لنيرو أشعو معلتي لا بنتعوز كله فيديو توقعت هلالو علسي أبزلوتي أبليفن هالتيا جن ودياو تعاطيو مخنياتو حقناي انتنا يفوق داي هاي بزح نجر لي فقدنيو ناي تيك توك مالتيو نا تيك توك يخون ناي تي بزح حقتات لي فقدنيو خوين جن ياو افتي ليفن هالتيا هي وتحالفه اذا قعب محازتا مالتيو ብቻ ብጣዕሚ እዩ ለሕዝነካ መሓዝት ማለት እንደ ሕማቕ መሓዛ ኢልሎ ከሕማቕ መሓዛ ኩላትና ይሰውረና ፈጣሪ ኣምላክ ምክንያቱ መሓዛ መሲል ለጠቢቕካ ላብ ሕማቕ ነገር ለገብረካኒ እዩ ብዙሕ ነገር ላጥቃዓልካ ሰብስ ኣሎ እዩ በተለይ ኣጓላት ድንኤና ሕማቕ ነገር ኣተሓሳስባ ኣብ ርእስና በሊፃት ንልብል ብኩሉ ነገር ብዝተፈላለየ ነገር በሊፃትና ኢልና ሕማቕ ነገር ድንሓስብ ብዙሓት ኣጓላት እንኤና ኢና ፈጣሪ ኣምላክ ካብዚ ይሰውረና ካብዚ መሓርና መቸም እንደ ኣጓላት ብጣዕሚ ናቀናት ሰወስና ብጣዕሚ ናልቃናነ ማለት እዩ ብመልክዕ ይኹን ብማንም ይኹን ብማንም ብጣዕሚ ናቀናት ስለዚ ሕማቕ ነገር ምግባርሲ ምንም ጥቕሚ የውሊ ኩሉ ግዜ ላጸጸትና ኢና ደንምረና ኩሉ ግዜ ለሐሰብና ኢላ ንምረና ለወዳው ይልመስለና እምበይ ለሐዋር ግን ጸጸት ኣይንወጽኦ ይድንኾን ስለዚ ኩላትና ለመሓዝትና همز ሕማቕ ነገር ድንሓስብ ነና ኩላትና ንጠንቀቕ ምንም ጥቕሚ የውሊ ኢለታው ይልመስለካ እምበይ ድሕር ግዜ ግን ኩሉ ግዜ ላ ተጸጸትካ ከም ትነብር ኣይትረሳዕ ማለት እዩ ስለዚ زحفتنا አጋጣሚ أو قصصر وعيدني تم لقاتلوا تدحيزوا مني أو مالتي لما عنتي تفيدي لما عنتي وزيو هم تدحزوا تم قتلت تقلع تدحيزوا مالو مالتيو سلام سلام تعنا هذا اللي خورات تختتلتي هم يختم هم إني أخم دحنا دخم أنا دحنا يزجا هير مسجن سلام جي همزة أنا سلام نأخو كلكم سلام تخون لينا وترى تصفي حوسه إليك عبيتي لما عنتي حزل خاتم مسئول نأخو بزعامة محزاي الفتوى عركي داولنا خلاتنا مشون فلتنا منيو سوكو قوال يخون ودي محازا لي ولي اللي محازا مالت لك أخم حوخا كم حوخا بك أشقرخا منكرخا لرد الخا وصقمخا ألو خلو لك أو حزنخا أو دستخا ألو خلو لك سميكو محازا يخنا نولو همزي لنرئيو مالتيو خوين جين أبزي نقر زي بزحا سوات بصبغ نقرينا نمرحو جين كل بصبوق يخوني لحسوقة حدا حواتنا حدا محازتنا بحمق حسبنا النقو مالتيو بتلي بزخز جزية بتلي بزخز جزية سبتعمي مالت أسكا في جزية بس إحنا نينا مفرح جزية بس إحنا نينا ريخنا أطفال أخن زابوال 20 عامت وقد ما خلت معلتي أب لايف نهاليت أب تيك توك مالتيو هي وتال حالفة ريخنا أطفال أخن بس إنكم من ياسان معلتا بس إنكم حازتها مالتيو سلازي خلاتنا بيزاخن أحواتي معاري مچم دعي مچم سولي امن خكوا ماني محمد امن دعي بتخفض لبليو خوين جن مالت دعي نتنقق بتي لكالنا متنس نتنقق خلاتنا مالتي بتلي اب سدت هاجر كخل اب سدت هاجر خوينخ بزح ነገር ተወጽحካ ለብጣዕሚ ይخبيد اب سدت خوينخ ትሞተልካ 2 ሻዕሞት 3 ሻዕሞት እዩ ሞት ልሞቱ ሕማቅ ይጽብቕ ይዓድኻ ሞት ይጽብቕ እዩ ግን مبزحتي ولقدّا للا خاع بقى أب سدت همزي بقى أولي يخون شجر دنها أحواتنا يوم تقعلو مالتي بسنكي محازت مالت بتلي ما بتلي أقوالات من كأنينات اللي أنا أقوالات مالتي أقوالات بتعمينا من كأنينات بتلي لمحزنا بقى قد ما لقت الرأس دسيو لنا لبنت أي خمزي لحسنا المسن ندعي أمرنا حمانا قرينيو ريخنا أطفنا يخن زاقل عبي أعركتها بمحازتها هم تقاتلت بي حدا ودنا حانت قواليهم من الوقت أفودي لا ريخنا أطفنا يخن لهم عندكوا لك أو قصصر خمزو عالو تم لقاتلوا أو قصصر خمزو عالو فيديو أني يو خمز ألفون خليه في فيديو مالتيو خوين جين ودا الصحة رشع أوريدي بس يحواله من قصة سما يوارسة من كبها أي خالي خوين جين كم إحنا تمرتك نوصل اللي قديت أنا أيوه خلاتنا أعركتنا أو حاستنا كلنا نفتلوا أنا كي مسلكاتهم حال التقمي اللي تقبل كسبنيو أو حماق أو شجر حريق كار خد سونيو بزح متى تعزوخنا متى لو تحكي كله بس يحكي نكونيو أو شجر خن دوري كن لخد سو بزحنيو
مالعتخن مساتيتخن أو شجرخن أو منكرخن أو صبقخن دنرسب حد جزء أو حماقة بشر سب لي ولا كارن أيو مالت منم نجار ندحلي بالخ ماني سب لي تقوى كارن أيو إذا كن اللي منتاعي وندعي خفقات يو بزحنا إني إحنا دك سبات سي بقى خفقات خوينا دستاكو دستنا خوينا إننا ريخنا تخانا قدمي هني معت بدي ورحكم اليوم قد ما ورحك خوني تزي تجاجي أو سعد عرو ريخنا تخانا خن نفس صور سبيتي بمحز أهم دمتات ريخنا تخانا خن دك عبيتي من أم حارتيتي يا لازم تقولي بهالكبابي يعدو له كل نجارو جن بمعنى نفس صورنا تنس تولد لبسحت لتوصلنا مع التقاري نختولد بمن تقتيلا بمحزة أفتكك لخنا مدحان كبيرة مثلا تزي تجاجي مويتا مالتي بمن زهو محزة ما لعتب تعمل فاتو أنا برا إيان ذاتون حمزة خين النيو خزلة خلاتنا تأيل بهال لخنا مسهلة كاب فوتاوي خاري كاب تأيودي لخنا مسهلة إني بزخنا كاب تلاقي خاري خورسي كاب فوتاوي خاتت أنقق تلاقي خام تلاقي أي حد الشع تلاقي كله جين وانا لتقعك جين الله خلا ولا مساخة لنبر سب مساخة محزخة نايل بخل والخيس بتعمل قعك من الوجه حدا حواتي لفتنا بس حكر خونيو بتلين موزعدي مالت بزح نجاري خاطري سو قالني الخال حسو خيو أو حماق نجارخا بادت أرت اللخا بتعمل حزنك أقدي فيك كاي خيل إنها لو الخيسي خدعك مالتي سلاز خلخن أو سأجم خا شجر خا مخدع سأجم يلي سأجم حلافي شجر حلافي لي حلف نجار يلي بهوت مقلار جن بتعمي محزاني نوع لي والخيسل بقى محزا الخ كل محزا كوي خوني هندي محزا له بتعمل تعوي محزا للنيو كابل خونه نجار العيل لو طبق درجه حكم حزا للنيو لك كم ودنا خا قالنا خا مالتيو أبز علمسي أبز جزيزي بزح جبرت سنة إلى اللو يوم مالتي بطرح محازقة كل محازقة طفعتني أيو حمق الجبريو أي خوني إني بزحات جبرت سنة بزحات صبغ الجور إني بسبب سبب مخن طرح لخور خا بزحات حواتنا إني بزحات النفط أنا حواتي لإني سلازي كواتن له بتنقعي زرو ما نيا صوصي أنا تعرف كل خط قاش متنقعيو خاز جزي حميقينها بونت جزي أي من يخوينها خازي حركي لا الخياط أنا خامن ما تشمن دعي بتشم فرحيو كاول لك إما يا لخنا نجر مك أيام تجير خاين سلخنا نجر متشم تسألي خمس ما حدا خمس سلاني أيو لنا رأي بلا يربح مالتيهم جن أي رسعي لخنا أين رسعي بخاري معطر حنا كنفدي إنا نح مالتيهم بتلي هم زخينا وهم زي لابز درجة بس يحني بس رزام ما ختنا بري ولا إلا نحن حينا أو ديخنا قردنا أو دقن مالتيو سلا زكهما لإله تهو يتقم لا مثلا نبي دحر جزيجن بتعمي هم داس أصتنا بتعمي هم دي خفقنا زنجسين من تجار هو إلنا كمن النصح أين رسعي بتعمي من نصحي ما نجر لإله تهوي داس نخلك غير خيو لحوارجن أو كل جزء أو جنك أتخاين خان أو رأس خاين خان لمن تجور هو لا تتصت خا عد ملك خا تتصت سلازي كل خنا حواتي لما حازت خن همزي حما نجس محساس من متقم يولي لإله تهوي التقمك كن بيلي لإله تهوينا التقمنا دك سبات لإله تهوينا التقمنا بي لكل ما عدس أي تقمنا إنديا مالتيو بالطعم حدا جنيا دك سكاي دك أصون لخل نجر تجر خاسين لإله تهوي إلى مثلا نبي نوري كوله بهوت سياق قلد نوري بالطعم محزنك إذا قال عنا لو عليه بزح جزين دام خلت مع تالي غير أنهم زي بوست لو غلر له وجن بتشا بزحنا جريا تبل نيرا يولوا بنت نجيرهم يترجموا مالتي مالت نفسي اسمه كم حد تفلت أخن لخونا نوصل خودة سويني أي متى تفلت أخن زي إحنا بقى بزح نستوعي نخون جين عبيت سبات همزة لخونا نقدر نحكي يوم داليسي خبر فيديلني جزع مزع يولتا يوم سوون خمس عينة قالت تزارني رأيا مالتي خبرنا يرد سوون تلو على ستسألي وإني يرشعون خويني جن مع التواصيح خوينه خمس خوين بمحازتات خفيفة أتي محازتات ما يأخذكوا أو قصة صار يوم وعيلو بس خونا جين بتي ولا بتي مالتي منم تقم يولي لو خنا نجرجرنا لا محازتنا حما نجرجرنا هو تم خفيف ناس اللي حور له عنا لا تنمي منم تقم يولي سلازي حقياتي كم زعينة محازخ عاي محرنا كخوف محازخ عاي صورنا بقنت
هندي خفوق محزة إني هندي حمق محزة إني بونت